Bonjour, غادي نكملوا البارتي 2 من الريفيزيون ديال لي ديبول ار سي. عندنا كون 2 هي لاسوسياسيون دي كوندونساتور. بارفوا تعطيك في السيركوي بليزيور كوندونساتور سوا اون سيري سوا اون باراليل. انت دائما باش تجيك الخدمه سهله ديما ردهم كوندونساتور واحد، ملي تيكونوا اون باراليل ولا اون سيري تيكونوا ايكيفالون لواحد الكوندونساتور واحد. مزيان، اذا ملي تيكونوا عندك اون باراليل دو كوندونساتور اون باراليل équivalent قلنا دو كوندونساتور باراليل ايكيفالون لواحد الكوندونساتور واحد تسمى كوندونساتور ايكيفالون. لا كاباسيتي ايكيفالون ديالو في الحاله ملي تيكونوا اون باراليل تيكون هي لا سوم ديال لي كاباسيتي اللي عندك اون باراليل. اذا عندك الكوندونساتور الاول سي 1 كاباسيتي ديالو سي 1، الكوندونساتور الثاني كاباسيتي سي 2 ايكيفالون قلنا لواحد لا كاباسيتي ايكيفالون. هاد لا كاباسيتي ايكيفالون تساوي سي 1 بلس سي 2. الا كانوا عندك 3 اون باراليل تدير سي 1 بلس سي 2 بلس سي 3. اذا عقل ملي تكون اسوسياسيون باراليل بحال هكا سيتادير خصك تعرف لا كاباسيتي ايكيفالونت هنايا اون فونكسيون دو سي 1 سي 2 سي 3 سي 4 على حسب شحال عندك اون باراليل. اذا تدير لاسون كيفاش داروا باش لقاو هاد لا ريلاسيون هادي. تقدر توقف الفيديو وتقرا على خاطرك هاد الديمونستراسيون، ولكن اللي تيهمنا حنايا في لي زيكزارسيس هي هادي. صافي مزيان. قلنا الا كانوا بليزيور تدير لا سوم ديال لي كاباسيتي اللي عندك. هذا بالنسبه للأون باراليل. نمشيو دابا لأون سيري. ملي تيكون عندك لي كوندونساتور ولا تكون عندك لاسوسياسيون اون سيري تيكونوا دو كوندونساتور هنايا اون سيري ايكيفالون هما الكوندونساتور واحد ايكيفالون. خصنا عاوتاني نعرفوا لا كاباسيتي ايكيفالون اون فونكسيون ديال هاد سي 1 اي سي 2. دونك ملي تيكونوا عندك اون سيري تدير هاد لا ريلاسيون هادي، واحد على لا كاباسيتي ايكيفالون اي ايكال 1 سور سي 1 بلس 1 سور سي 2. اذا تدير لا سوم د المقلوب. اذا اون باراليل تدير غير لا سوم ديال لي كاباسيتي اللي كاينين اون باراليل. ملي تيكون عندك اون سيري تدير لا سوم ديال المقلوب، ولكن المقلوب ديال الكاباسيتي ايكيفالونت ماشي الكاباسيتي ايكيفالونت، حيت كاين شي ناس تيديروا لا كاباسيتي ايكيفالونت. راه 1 سور سي ايكيفالونت اي ايكال 1 سور سي 1 بلس 1 سور سي 2. الا كانوا عندك بليزيور دونك 1 سور سي ايكيفالونت تساوي لا سوم ديال المقلوب ديال الكاباسيتي اللي عندك اون سيري. مزيان. دابا نهضروا على النصائح اللي ممكن تعطى لك هنايا اللي تقدر ما تكونش تنتبه ليهم. ملي يكون عندك مونتاج اون باراليل، قلنا ايكيفالون لياج واحد الكوندونساتور ايكيفالون واحد. مزيان. لا شارج ديالو ديال هاد ليكيفالون لا شارج ايكيفالونت غتكون تتساوي لك لا شارج الكوندونساتور الاول بلس لا شارج الكوندونساتور الثاني. هذه ملي تكون عندك اسوسياسيون باراليل ها هي لا شارج ايكيفالونت تتساوي لا شارج الكوندونساتور الاول بلس لا شارج الكوندونساتور الثاني. عقل لي على هذه مزيان تحتاج في لي زيكزارسيس. مزيان. هذا الا كان اون باراليل. اما الا كان عندك اون سيري ملي تيكونوا اون سيري لا شارج ايكيفالون تتساوي لك لا شارج الكوندونساتور الاول تتساوي لك لا شارج الكوندونساتور الثاني. اذا اون باراليل تدير لا سوم ديال لي شارج اون باراليل تعطيك لا شارج ايكيفالون. اون سيري هذا الحل اللي عندي دابا هنايا اون سيري لا شارج ايكيفالون تتساوي لا شارج الكوندونساتور الاول تتساوي لا شارج الكوندونساتور الثاني. اذا هذه النصيحه الاولى. النصيحه الثانيه هنايا اللي خصك تنتبه ليها كذلك هو ملي تيكون عندك اون باراليل علاش تيمونطيو هاد لي دو كوندونساتور اون باراليل. علاش في نظرك؟ اذا شوف معايا لا كاباسيتي ايكيفالونت هي لا سوم ديال لي كاباسيتي، سيتادير الا بغيتي واحد الكوندونساتور لا كاباسيتي ديالو كبيره وانت عندك غير لي كوندونساتور لي كاباسيتي ديالهم صغار تو سامبلومون تتهز ديك لي كاباسيتي اللي عندك صغار تتمونطيهم اون باراليل. اذا ملي تتمونطيهم اون باراليل تيكافئ لك واحد الكوندونساتور اللي الكاباسيتي ديالو هي لا سوم ديال لي كاباسيتي الصغار، سيتادير ان هاد الكوندونساتور اللي عطاك جديد هو الكاباسيتي ايكيفالون ديالو غتكون كبيره. اذا الخلاصه هنايا اذا علاش تنمونطيو اون باراليل باش نكبروا لا كاباسيتي باش تحصل على واحد لا كاباسيتي كبيره. صافي هذا اون باراليل. اون سيري العكس، ملي تيكون عندك لي كاباسيتي كبار وتتبغي تحصل على واحد لا كاباسيتي صغيره تتمونطي لي كوندونساتور ديالك اون سيري، حيت لا سوم ديال المقلوب تعطيك واحد لا كاباسيتي ايكيفالونت اللي هي صغيره. اذا بغيتي تحصل على كاباسيتي ايكيفالونت صغيره تدير لي كوندونساتور ديالك اون سيري. اذا نتمنى بان فدتكم شي شويه. تبارك الله عليكم.